فكرتك فليت، إذا تركتني بموت. أعطيني سبب وجيه تما أتجوز دانا. Bonsoir سامي، أنا حبلة. حبلة؟ قل له إنه هيدا قتيقة عرس، بس من بعد ما أنا سافرت. بهاللحظة أنا أكثر رجال مبسوط ومحظوظ على وجه الأرض. شو هيدا؟ شو؟ قلبي دق. أنا ما كنت لاحق لهون. بالحلقة الأخيرة أنا كنت لاحق على دبي. الأحد 8:30 المساء على LBCI وال LDC.